السلام عليكم. الحمد لله، اليوم كشفكم ربي باللي ما كانش مرخص في العالم كيما انتوما. ما فيكمش المروءه، ما عندكم والو، لا مروءه لا رجوله لا شهامه لا اصل لا دين لا انسانيه لا والو، ما فيكم والو. انتوما انذال، خاوتكم في الكلاب ما كانش. الحمد لله كشفكم ربي، واللي يزيد يقول لنا خاوه خاوه الله يذلو كيما ذلهم هو. راسها خامجه، 14 سنه ديروا له هكذا. ذنبه الوحيد انه لابس تريكو تاع الجزائر. انتم ما تعاشروش، انتم ابليس اشرف منكم، ابليس الشيطان اشرف منكم. رساله للسلطات، للسفير، مساعدة السفير تاع الجزائر سي بوقادوم، ما تسمحوا لهمش، هذو راسه هذو، ومن اليوم عداوه الى يوم الدين، والله يحطكم في الجنه. ما تعاشروش انتم راسه. الحمد لله كشفكم ربي، تفوه عليكم.